كي راكم دايرين؟ لاباس؟ غاية الحمد لله. اليوم رانا جمعة le 7 اكتوبر 2022. انا رانا في شوبو، في شوبو راهي الزوج تاع عشية، ماشي الزوج، راهي 2:45 ولا. انا دايما ما نديروش فيديو عشية، نديرو مع 6 7. ساعة واحد المحسنة عيطت لنا، قالت رسلتنا في واحد العمل خيري، رسلت لنا دار العجزة تاع، هي قالت لي ما تقول لا اسمي، ما تقول وين نسكن، ما تقول والو. استقصتني قالت لي دار العجزة تاع Saint-Hubert، رسلتني على واحد الحاجة راح نشوفها ونجيب لها les détails باش هي توجد الصوالح باش تبعثهم لهم، ندوهم لهم ثاني ان شاء الله. راني داي معايا ادم، ادم ما بغاش يرقد، ديته معايا دروك. هاي خاوية دروك، نشوفو l'avenue خاوية. انا نهاود منا على طريق 6. قلت ثاني قلنا profitons نوروهم، بالك الناس ثاني تبغي تعاونهم ولا كاش حاجة، ما كاش مشكل نورو لهم، نقول لهم شحال كاين واحد اللي يخصه les tailles تاعهم، نقولوا له les pointures، نقولوا له les pointures ثاني في سبيل الله. كاين كيما ماش باغي تبان، قالت لك تدبر راسك. انا مانيش ندير على باش هاك، باش الناس تعاون، تبغي تعاون تعاون، كاش مشكل. في طريق السيس هنايا اللي قالت لي وين جاي، واحد المرة قالت لي بوتيك ار جاي منا في الدورة على droite، فتناها droite، راني رايح نيشان كما ندور. ادم ولا وليد؟ ها؟ ولا؟ في الدار وليد. انا رانا عند lycée Maraval feu rouge، هذيك الباطمه تاع الزجاج لي en face قلت لكم راه دايرها 20 مليون mètre carré، les F3 فيهم 140 وال F5 الفوقه F5 170. رشيد هنا تساعدك هنا 20 مليون متر. قال لك 100 ادم. سمعتها بشير قال له 100، يسمع 20 مليون متر قال له 100 فايده، قال لك الفايدة. انا Maraval نوصلوا عند النخلة، نكملوا على الطريق الكبيرة وندخلوا نروحوا من جهة 19 جوان وندوروا، نطولوا شوية طريق هاك وهاك. كما ندير فيديو مع عشية كي عيطوا لي قال لك هكا، يا قلت ما نقارعوش معليش، رانا غير قاعدين نروحوا حاجة تاع حاجة تاع خير. قلت لكم غير هذيك ادعوا لها، قالت الله يشافيها وصاي. هذا ما كان، رانا غير سبا في طريق وصاي. هذا ما كان. يا مش عارف نروح نيشان ولا ندخل على ندخل على Saint-Hubert ونخشش. هي جاية دار العجزة تاع Saint-Hubert. دوك نروحو نيشان على 19 جوان ونروحو، ولا نروحو على Saint-Hubert، ندخلو من جهة الفيلا تاع Saint-Hubert. رانا هنا عند الكلو، rond-point تاع الكلو. قلت غادي ندخل على Saint-Hubert باش نبدلو شوية، ما نقعدوش في الطرقان كبار، ندخلو داخل. كاين اللي في demander لي Saint-Hubert وكاع. هذا اوتيل هذا. واه واه هاي كازنو. ما حركش feu rouge هذا، ما يخدمش، ما يديروش عليه. ندخلوا مع هذه نفرشوا عندهم direct. هذه تاع إدارة تاع الجامعة، يحكموا في الجامعات كاع. هذا الجي. هنا كاين notaire فلسطيني ولا سوري منا، انا فلسطيني point notaire فلسطيني منا. خطرة شتا عنده هنا calme مسكاني شابين. هذا باش تقول لهم شحال ها شحال قالك بشير؟ شحال 100,000 ولا 200,000؟ إيه بعدين نبي نشوف الجامع من هنا. عندي سانت هبال مقصر هذا ماشي دار، الله يبارك. من هنا شكدير هذا ما قاعد بتليفون صغير هو تيكاي كاميري واحدة، ما هو تليفون mais كاميري ما والو. الله يبارك السكاني ناس انت الله ندخل من الدخلة. لا مانيش موالف نجي بزاف منها، راني مخلط كاع. من غادي نخرجوا عند l'ENSEP صار ما نعرفش شو، غير طولت الطريق على روحي كنت دخلت من هنا معليش. ما عرفت وين راني صحيح. يا évité كاع الطريق خرجت نيشان عندهم. انا هنايا وصلنا عندهم هنا. احنا وصلنا عندهم دوك نعاودو نولي ونحكي لكم. السلام عليكم، رانا كملنا جينا شفنا شخصنا وشخصهم هما شا غادي يجيبوا لهم ان شاء الله غدوه ولا ما غادي نجيبوا لهم ان شاء الله. دروك رانا رايح ما اذا كنا حالين دروك رانا نشرو الصوالح بصح ما حالينش. على ريتاج نكملوا منا رانا عند سيتي امير. قلت لكم غدوه نكملوا لهم مشي جينا دينا le nombre les tailles صوالح باش نعطيهم لها باش توجد لهم صوالح ولا نشريهم لهم انايا كيما تبغي هي كيما براسها. انا راني في الوسط وصاي نحط لهم صوالح ندي لهم نجيب وصاي هذا ما ندير ان شاء الله. شغل ودعوا لها قالت لك ربي يشافيها وكيقولوا ربي يشافيها هذا ما. ايوا السلام عليكم. نزيدو نطولو شوية الطريق ها هيا نزيدو شوية. المهم جينا على نقولو تحويسه هكا و اللي بغى يدير خير، اللي بغى يدير الخير ولا ها البلايص يدير هادو دار العجازه ويدير هاد البلايص تجيب لهم حاجة اللي يلبسوها ولا حاجة خير. كاين الناس تعاون، كاين مازال الخير. ايوا تهلاو في روحكم، السلام عليكم، سلام.